السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نشوف الفيديو كده هنصلي كلنا على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة بصراحة جايبه لكم فيديو عن البط البكيني الشرشيري الفرنساوي الشروفان. تشكيلة البط اللي قدامكم دي، طبعا انا شلت الصوت لان صوتي ما كانش واضح. صوتهم عالي جدا لان اغلبيتهم اناث. فالنتاية او الانثى في البط ده بيبقى صوتها مزعج جدا جدا. طبعا غير الذكر. الذكور هنا انا عندي البط اللي قدامكم ده كله عندي 26 واحدة. فيهم اتنين بس، فيهم اتنين ذكور والباقي كلهم اناث. وعندي كمان ذكر تاني بلد، زي مسكوفي، يعني مجنس مسكوفي بحطه كمان معاهم بيخسر مع الذكرين اللي معاهم دول. مبدئيا البط اللي انتوا شايفينه قدامكم ده كله مطلعاه من البيضة صغير، مش شارياه بفلوس. هقول لكم دلوقتي واحنا بنجمع البيض بتاعهم، هقول لكم انا بعمل ايه عشان ما بشتريش من البط ده كتير. انا بطلعه من عندي لان تطلعه سهل جدا جدا واحسن من البلدي كمان. اولا البط ده بيستحمل درجة الحرارة جدا، سواء حر او برودة يعني. حلو جدا، تربيته في الشتاء احسن بكتير من الصيف. بيحب السقعة، بيحب المية، وبيحب العك، بيشيل لحم كتير في الشتاء اكتر من الصيف. ده الشوية اللي قدامكم الحلوين دول هم مش قدامهم اكل وانا بوريكم يعني. انا لسه هحط لهم الاكل دلوقتي. اولا احجامهم بتبقى حلوة جدا في الشتاء. كمان البرسيم بيساعد جدا جدا في اكلهم يعني. البرسيم طبعا يعني هتجيبوا ب2 جنيه برسيم، هتضيفوا عليه كميات قليلة من الاكل، وبيتقل زي ما انتوا شايفين قدامكم البطة كده كبيرة وما شاء الله عليها. معلش عشان المكان اللي انا حطاهم فيه ده اضاءته وحشة جدا، ما فيهوش اضاءة اصلا. فده شباك يعني هو اللي منور الاضاءة دي، شباك كمان مش على الشارع على طول. فانا الاضاءة مش كويسة، ما فيهوش نور خالص الشقة دي. المهم يا حبايبي، اللي قدامكم بط شرشيري اهو. انا سايبة كل البط ده باخد منه بيض، وببيع بيض من البيض اللي هو بيجيبه كمان يوميا. طبعا هوريكم البيض بتاعه دلوقتي واحنا بنجيبه مع بعض. البط ده بس عايزة اكلمكم عنه شوية صغيرين كده. البط ده فيه شرشيري وفيه شرفان. الشرشيري ده اللي هو البني والملون الابيض في اسود ده كله شرشيري. كل الملون قدامكم ده شرشيري، اما الابيض خالص ده شرفان. الابيض خالص شرفان، لكن الالوان ده كله شرشيري. انا سايباهم للبيض. اولا البط ده ما بيبيضش يوميا زي الفراخ البلدي، لا، ده بيبيض يومين. يومين الشرشيري بيبيض يومين ورا بعض، واحدة الصبح بدري وتاني يوم واحدة الظهر، ويريح تالت يوم. واليوم الرابع طبعا بيبيض الصبح بدري، واليوم اللي بعديه بيبيض بعد الظهر، واليوم اللي بعده بيريح. يعني الشرشيري بيبيض يومين ويريح يوم. اما البط البكيني بيبيض يوم ويريح يوم، يبيض يوم ويريح يوم. الشرفان زي الشرشيري بيبيض يومين ويريح يوم، برضو يبيض يومين ويريح يوم. فده ده طبعه في البيض يعني. اولا البط ده مش مكلف خالص، وبياكل اي حاجه وبيكبر لوحده زي ما انتوا شايفين كده حجمه. مش ملزمه ان انت تجيبي له كل يوم. بصوا الشباك صغير جدا اللي قدامهم، مش ملزمه ان انت كل يوم تجيبي لهم علف، كل يوم تجيبي لهم عليقه ياكلوها، لا خالص. البط ده انا بعمل له خلطه هنا، بعمل له عيش مكسر او عيش مدشوش، وبحط له شويه رده وبرسيم عليهم. لو عندي شيشه بحط له حفنين شيشه، او قمح، اي حاجه متوفره عندكم بقى يعني. لكن ما بحطلوش علف خالص. وكمان اغلب الاوقات ما بحطش غير عيش ورده وبرسيم بس. حجمه تقيل جدا ما شاء الله، كمان بيديني كميه بيض كويسه. انا باخد منه، ناس بتحجز عندي بيض مكبوس زي ده كده اللي هو بيبقى فيه كسر يعني، بياخدوه للي عندها بطه راقده، فبتيجي تاخد لها مثلا ب20 جنيه من عندي، بتيجي تاخد ب30، وهكذا. انا بقى كل كام يوم كده
كل يومين ولا حاجة بقوم واخدة كمية البط لا البيض لما بتبقى عندي يعني. فبقوم كل يومين كده واخدة كمية البيض دي. ممكن اخد منها عندي اعمل معجنات. ناس كتير سألوني بيض البط البكيني بيتاكل ولا لأ. طبعا لو متربى عندك في البيت زي كده ما بيبقاش فيه زفارة خالص، بيبقى زيه زي بيض الفراخ بالظبط. ما فيهوش اي زفارة، بيتاكل ومغذي جدا للاطفال اكتر من بيض الفراخ كمان. حجم البيضة كبيرة، شكلها مغري، يعني ممكن تديها للعيل كده شكلها مغري. ده البط الشرشيري اهو، حبيت اوريكم شكله. اللي هو بيبقى ده اللي بيرقد البط، ده اللي بيرقد الشرشيري اللي هو البني ده، اللي بيبقى لونه بني كده، ده اللي بيرقد. وفي شرشيري ابيض في اسود، لكن البني ده هو اللي بيرقد، الابيض في اسود ده ما بيرقدش، ده بيرقد على طول يعني. زيه زي البلدي كده. انا كنت عايزه اقول لكم عن البيض بتاعهم. انا باخد كميه، مسكت لكم واحده تانية دي نتايه، التاني كان ذكر. فدي نتايه برضو نفس اللون بس غامقه عنها، لكن التانية كانت فاتحه. طبعا صوتهم عالي مزعج جدا جدا، يعني جربت الاقي الصوت مش طالع اصلا منهم، عشان كده شلت الصوت خالص. دي نتايه اهي. انا مخليها، انا بحب البط الشرشيري اللي بيبقى لونه بني زي ده كده. لونه بني. ده بيبقى الشرشير الاصلي، اللي هو بيكسر البطة البلدية. يعني ممكن تجيبي دكر شرشري زي ده كده يكسر عندك البطة البلدي. وبيبقى انتاجه حلو جدا يعني، ما شاء الله. انا عندي تحت خالص حاطه 3 بطات بلدي ومعاهم دكر من ده، بيطلع لي انتاج ما شاء الله، مش الاوزان عالية جدا. طيب انا باخد كمية البيض دي كلها اللي بتتبقى مني، وبقوم واخداها ورايح وبعتاها على معمل التفريغ. يعني كمية البيض اللي هنجمعها دلوقتي مع بعض بقوم انا واخداها كده ورايحه موديها معمل التفريغ. آه آه نجيب يعني اوديها معمل التفريغ، بفرغ ال البيض ده. بدفع على كل بيضة ½ جنيه، يعني كل بيضة بيدفع عليها ½ جنيه بس. انما باخد لي 40 بيضة مثلا، واقوم واخداهم ومودياهم بدفع عليهم 20 جنيه. انما لو هتشتريها كده الواحدة بتجيبيها ب5 جنيه، الواحدة بتيجي ب5 جنيه. فالأحسن ان انا المهم كده واجمعهم واوديهم معمل التفريغ. اجيب الواحدة ب5 جنيه طبعا، اجيب الواحدة ب ½ جنيه بدل ما اشتريها ب5 جنيه يعني. انا دلوقتي عندي كمية انا ملمتش امبارح ولا النهاردة بصراحة، لكن هما مش بيبيضوا كل يوم. بيبيضوا زي ما انا قلت لكم كده يومين ويوم. هجيب دلوقتي اهو، هنشوف كده مع بعض. انا ما خدتش حاجة خالص من تحتيهم امبارح، وده يعني بتاع امبارح والنهاردة هما 26 واحدة. منهم ذكرين، يعني 24 بطة. هناخدهم اهو، هنشوف البيض فيه كام بيضة. طبعا 24 ما بيبيضوش كل يوم يعني زي ما احنا متخيلين، لا خالص. هنشوف دلوقتي فيه كام بيضة هنا. وعندي بطة تانية راقدة في نفس المكان اهو. بطة راقدة كويسة جدا ما شاء الله يعني. برضو هرصلها انا حاطة تحتيها بيض فراخ. وتحتيها البيض بتاعها، وان شاء الله برضو هكمل لها واحط لها بيض بط من ده برضو، لكن مش من ده يعني، هي لسه قدامها يومين 3 كده وهحط لها بيض برضو. بيض بط من ده. بصوا البيض ما شاء الله حجمه كبير اهو، يعني حجمه حلو جدا. مش ضعيف ولا حاجة. كل ما تبقى البيضة كبيرة معاكي بتديكي انتاج احسن، بتديكي بطة كبيرة حجمها كويس. ما تتعبكيش بقى في النمو بتاعها، لانها اصلا طالعة كبيرة وحجمها حلو، فما بتتعبش الواحد في النمو بتاعها. انا بلم البيض زي ده كده وبجمعهم 20 او بجمعهم 40 او 50 بيضة. واروح بعتهم المعمل ادفع عليهم 20 جنيه. طبعا ناس هتقول كل البيض ده بيطلع. لا، مش كل البيض بيطلع. انا لو بعت 60 ممكن 10 منهم ما يطلعوش، ما بحاسبش عليهم طبعا. انا بحاسب على البطاية اللي بتطلع بس. يعني 10 منهم ممكن يبقوا فاضيين ما فيهمش كسر اصلا، او حاضوا يعني حايضين وحشين ما ينفعوش. فانا بلم البيض، اللي هو بلم البيض لازم يعني. بتطلع لي مثلا 50، بتطلع لي 40، بدفع فلوس على اللي بيطلعوا بس، اللي ما بيطلعوش ما بدفعش عليهم حاجة، ماليش دعوة.
يعني مثلا انا لقيت النهارده، لقيت البيض ده معايا دلوقتي، لقيته حوالي 34 او 36 تقريبا، 36 بيضه. لقيت واحده مكسوره اهي. برضو هستبعدها كده، دي اتكسرت كده اكيد البطه وهي بتبيض. قامت جايباها على جنب. طبعا البط ده كله كان بيبيض في الارض. يعني كنت كل يوم اطلع الاقي البيض في الارض واقوم الماه، الاقيه في الارض واقوم لماه. فجبت برنيكه زي دي كده بلاستيك وحطيت فيها قش. انا كنت بعد بس شلت الصوت بصراحة عشان صوت البط مزعج جدا. انا لقيتهم كلهم 36 بيضة تقريبا. فالمهم جبت قش كده وجبت بيضة حطيتها رقودة. لقيت البط بيفهم جدا ما شاء الله، وبدأ يدخل في البرنيكة دي كده ورا الأبلكاش اللي أنا حطاه والخشب اللي أنا حطاه، يدخل ويبيض في المكان ده. لحد ما بقاله مثلا بتاع 3 شهور كده بيبيض ولا حاجة. فبدأت إن أنا أجمع بيض منه وأبيع وكمان أطلع. يعني مشروع البط اللي كنت عاملاه المرة اللي فاتت كنت مطلعة حوالي 26 أو 36 كمان من عندي، عشان كان طالع لي 7 وأنا طلعت، وأنا جبت حوالي 26 من بره. يعني كنت مودية البيض المعمل. طلع وجبت معاه صغير وأنا جاية. فده حلو جدا، ما يعني ما بيكلفنيش حاجة. كل الحكاية ان انت بتدفعي على كل بطاية 10 جنيه بس، ما فيش حاجة اكتر يعني من كده. فهو مش مكلف خالص الحمد لله رب العالمين. انا لقيت 36 بيضة، انا هركنهم هاخدهم برضو معايا كده. هلمهم كلهم في الطبق كده وهاخدهم معايا برضو تحت ان شاء الله. هركنهم لحد بكرة كده، ربنا يبعت كمان 15 او 20 واقوم لماهم على بعض بتوع ال3 ايام، واقوم مودياهم المعمل. ان شاء الله نطلع بط صغير شوفان وبط مجنس، وانتوا معايا برضو ان شاء الله تشوفوه لما تجيبوا. آه كمان عشان الناس اللي بتقول بياكل كتير، ما بياكلش كتير طول ما في برسيم. الاكل بتاعه بيبقى قليل جدا. ما تقلقوش يعني مش مكلف. دول بيض فراخ اهم، التلاتة دول بيض فراخ لقيتهم. وكمان وانا نازلة لقيت كمان كان بيضة فراخ. فالحمد لله اهم. 36 بيضة وكمان 3 فراخ مش هنحسبهم. يا رب يكون الفيديو عجبكم.